مواطن سوري. أنا مواطن فلسطيني، كما أنا مواطن أردني، كما أنا مواطن مصري. بالتالي أنا معني بتغيير هذه النظم. من الطبيعي أن يكون بالسجن. أنا سلام ميكيلي، مواليد فلسطين. درست علوم سياسية في كلية القانون والسياسة جامعة بغداد. أقمت بسوريا منذ عام 1981. طبعا أحمل شهادة بكالوريوس علوم سياسية. اعتقلت أول مرة في سوريا عام 1992. التهمة التي وجهت إلي وصدر حكم علي هي مناهضة أهداف الثورة، حيث حكمت لمدة 8 سنوات، ومن ثم اعتقلت مرة أخرى بعد الثورة في نيسان 2012، وجرى طردي من سوريا حينها. يعني أنا أولاً مواطن عربي، يعني أعتبر حالي مواطن في هذا الوطن، وبالتالي هذا الوطن وطني من المحيط إلى الخليج. أهلي يعيشون في فلسطين وأنا كنت أعيش في فلسطين. حينما خرجت إلى الجامعة شاركت في الثورة الفلسطينية، وكنت من المنتمين في حركة فتح. جرى اعتراف علي عام 1976 أنني منتمي لحركة فتح، وبالتالي لم أعد أستطيع العودة إلى فلسطين. أكملت الدراسة في بغداد. بعد ذلك يعني كنت جزء من تنظيم سياسي قرر أن أذهب إلى دمشق وأقيم في دمشق، فأقمت في دمشق في صيف عام 1981. يعني هو بالأساس موقفي من هذه النظم عموما أنها حاولت أن تقدم شيء في مرحلة، ولكنها أسست لنهب مجتمعي جديد كان يدفع المجتمع لأن يتحول إلى الفقر. النظام السوري تأسس كاستمرار لسيطرة البعث على السلطة. حاول حافظ الأسد أن يهيمن على الدولة وعلى المجتمع، وأن يؤسس لسلطة طويلة الأمد للعائلة. في المراحل الأولى كان هناك استقرار مجتمعي، لأن البعث قدم قدر من الإنجازات ما يمكن أن نسميه، وبالتالي كان هناك مجتمع غير معادي للنظام، والمعادين هم فئات النخب التي ذهبت جزء كبير منها للسجون. في المستوى الوطني النظام كان يعني أصلاً غير معني بالصراع مع الدولة الصهيونية. دوره الأساسي كان الهيمنة على المنطقة، على لبنان بشكل عام، على الصراع مع العراق. يعني لعب دور سيء في ضرب المقاومة الفلسطينية بالتأكيد. ولهذا يعني كنت دائما أتكلم عن الاستبداد والحريات في سوريا، مش فقط في المناطق الأخرى، لكن كنت أرى أن هذا النظام مافيوي أيضا، وهذه النقطة هي التي ستدفع لتحول شعبي يسمح بأن نقوم بتغيير حقيقي عبر أن الشعب نفسه سيصل إلى لحظة سينفجر فيها. بدأ الحالة مع اعتقال عبد العزيز الخير، أنه كان تنسيقي أنا مع حزب العمل عبر عبد العزيز الخير، فجرى اعتقال شخص من حزب العمل، فاعترف عن مجموعة مسائل بما فيها اعترف عني. يعني أنا عرفت قبل أسبوع تقريبا من اعتقالي أن اسمي وارد في التحقيق وأن الأمن يبحث عني، فذهبت وقلت لهم تفضلوا اعتقلوني. اعتقدوا أنه أنا يعني بمزح معهم فاعتقلوني. طبعا بقيت هناك 4 أشهر بالتحقيق، ثم نقلت إلى فرع يسمى فرع الفيحاء
في الأمن السياسي أو فرع التحقيق. بقيت 7 أشهر أيضا بالزنازين. عمليا كان يريدون أن أعترف. في البداية لم أعترف، فنزلت على التعذيب. أبسط شيء في سوريا إنه الواحد يخضع للتعذيب. كادت عيني تروح لأنه للمصادفة اللي كان من المؤثرين في تفجير الثورة السورية اللي هو عاطف نجيب، كان من المحققين معي. ومن اللحظات الأولى حينما رفضت ضربني بوكس على النظارات، كادت تروح عيني. مورس معي الأشكال المختلفة من التعذيب المعروفة، الدولاب مثلا، بساط الريح. هو ينظر للآخر إنه نكرة، إنه شخص أصبح مستباح لأنه قرر أن يتمرد على هذا النظام. كان الوضع إنه يبقوني أيام دون نوم، واقف بضرب بإجري وكبوا مي علي. أنا أعرف تكوين هذه الأنظمة، أعرف إنه النظام يريد الحفاظ على السلطة، يريد أن يدمر كل مختلف معه، مش فقط المعادي وبالتالي هو يدرب الأجهزة الأمنية، والعقيدة الأمنية التي يؤسسها هي قائمة على التعذيب بشكل أساسي. هناك ناس يريدوا أن يثبتوا للسلطة أنهم أمناء على ما تريد وأنهم ملتزمون بها، فيصبح همهم كيف يعذبوا. قلت إلى سجن عدرا بعد تحويلنا أنا والمجموعة التي اعتقلت معي إلى المحاكمة. حينها كانت بدأت المحاكمات في سوريا في عام 92. أهلي كانوا بفلسطين، بالتالي بدأوا يلاحقونني من اللحظة الأولى لاعتقالي. والدتي توفى قبل سجني بفترة قصيرة. والدتي حينما علمت باعتقالي أتت إلى دمشق، وترتب أنها زارتني وأنا بالزنازين، بعد مرحلة التحقيق. ومن ثم بدأت تتابع، تأتي كل سنة مرة أو مرتين لتزورني، حتى بعد ما أصابها شلل نصفي استمرت في نفس الشيء في الوضع إلى أن خرجت من السجن. كان لي علاقة سابقة باعتقالي، وحينما انسجنت كانت تزورني بالسجن، كان في زيارات مستمرة تقريبا. أربع سنين في جناح الأمن السياسي. في جناح الأمن السياسي كان هناك قدر من نسميها بين قوسين الحرية، بمعنى أنه
كان العدد مش كبير لأنه أفرج عن الناس، وكان وضع السجن أريح. كان وضع النظام دفع باتجاه تسهيلات للمساجين، وبالتالي يعني كنا نعيش حالة يعني أكيد ليست طبيعية، ولكن بشكل عام مش صعبة. بعد 95 وضعنا بشكل يعني بحصار، جمعنا في غرف، أصبح كان هناك 12 شخص بالغرفة، أصبحنا تقريبا 36. بالمرحلة الثالثة هي مرحلة 98 لما نقلوني أيضا على سجن تدمر. ظروف سجن تدمر وشفتها عيانيا فيما بعد، يعني هو ليس سجن، أنا لا أسميه سجن، وأعتقد في خطأ كبير أنه نسميه سجن. هو معسكر اعتقال، لأنه آلياته هي آليات معسكر اعتقال مش سجن، لأنه حينما يكون السجين مستباح من اللحظة التي يصل فيها إلى بوابة السجن لا يصبح هناك سجن. أكل رديء جدا، ممنوع يتطلع يشوف، دائما راسه بالأرض، بده يمشي راسه بالأرض، قاعد بغرفة بده ينام بوقت معين ومربط مطمش عينيه، في رقابة فوق لأنه السجن هو غرفة واحدة، يعني في طاقة في الأعلى. الشرطي ممكن بأي لحظة يجي يعبث بالنائمين. أظن هذا هو نتاج فكر نازي، يعني السجن تدمر بهذه الطريقة، يعني أعتقد ذلك، يعني لأنه يعني هو ليس سجن، يعني مش المحكمة فيلم. أولا يعني أنا مصادفة أيضا، يعني أنا ومجموعة معي حينما تحولنا للمحكمة تقريبا بعد ما كانت مجموعات أخرى من السجون تانية متحولة، وحدنا تقريبا حولنا لقاضي غير القاضي الأساسي الذي تحول إلى تقريبا كل المساجين. هذا القاضي حاول أن ينظر بالقضية، ملفي لم يكن فيه شيء بدين شيء، لهذا كان القاضي قرر يطلق سراحي، فوقتها سحبنا وأعدنا للقاضي الأساسي اللي هو النوري. بالتالي تحولت لمهزلة حقيقية، يعني طبعا أنا بقيت 4 سنوات في المحاكمة، ما في عبث، يعني في ميل لأن كيف تكسر كل من يختلف معك، ميل النظام لتأديب الناس وتدميرهم. انتهى حكمي في 11/3/2000. طبعا كانت فترة رمضان وأعياد، فتأخر ل 22/3 أجا ضابط من فرع التحقيق في الأمن السياسي وأخذني بسيارته المرسيدس، فذهبت إلى فرع التحقيق يعني وأفرج عني. كانت طبعا وأنا بالسجن كتبت كتابي على اللي كنت لي علاقة فيها عام 98، فأجت استقبلتني ورحنا على البيت مشي وقتها، وطول الشارع الفيخة مشينا مشي. بالتسعينات بدأت أشعر قبل اعتقالي وخلال اعتقالي أن الأمور تسير، أن النظام ينتهي، وبالتالي لم تحكمني فكرة الأبد، حكمني فكرة متى سيحدث التغيير. أنا كنت في عمان حينما توفى حافظ الأسد، ما كنتش متوهم أنه لا في حرية ولا ديمقراطية، لأنني اعتبرت أنه بنية النظام نفسها هي الإشكال مش الشخص، يعني بشار الأسد والوعود اللي قام فيها. كنت بقول أنه النظام لا يسمح لا انفراج ولا حريات. عشان هيك أنا بعد عام 2000 أصبحت يسمى معارض سوري، يعني أصبح لي دور مباشر في الصراع ضد النظام السوري في مرحلة ما يسمى ربيع دمشق.
لأنه في النهاية الشخص لا يغير، البنية تتحكم في الشخص، وخصوصا أتى شخص ضعيف. بالتالي النظام سيستمر باستبداديته. اللي سيضاف هو الميل الليبرالي اللي ركب عليه رامي مخلوف. هذا الوضع يسمح بمتنفس ما، مش لأنه بشار الأسد أراد ذلك، لكن لأنه كل طرف، كل محور في السلطة سيحاول أن يكون هو المهيمن ويشطب المحاور الأخرى. هذا الوضع هو الذي أسس لنشوء ربيع دمشق. نظام ممانع من اختراعي أنا للأسف، يعني أنا اللي أطلقت على هذا النظام وبعض النظم بنهاية العام 2001، يعني حينما كنت أتحدث عن العولمة، إنه أمريكا تريد تطويع النظم الممانعة ومنها النظام السوري. وكنت أقصد فيه يعني مبدأ التمنع، يعني هو يريد العلاقة مع الأمريكان ولكنه يتمنع من أجل الحصول على شروط أفضل. في عام 2004 بدأ ما اسمه اقتصاد الصدمة اللي هو الانفتاح السريع. عام 2007 صار في انفتاح كامل، وبالتالي أدت للانهيارات التالية: انهيار الزراعة، هجرة ريف واسع، إفقار شديد، فارق هائل في الأجور والأسعار، بين الأجور والأسعار. فكل ذلك كان يؤشر لي أنه احنا داخلين على ثورة. سوريا آخر بلد عربي تلبرلت، وبالتالي أصبحت كما الدول العربية الأخرى، أصبح هناك مافيا تحكم تنهب كل شيء، والشعب يعيش بأدنى من أدنى الأجور. حينما تحكم مجتمع وتنهبيه وتستبد به، هذا المجتمع سيثور حتما. هذه آلية طبيعية في كل التاريخ. تونس شهر انتهت، في مصر أسبوعين، في سوريا من درعا إلى حلب سنة أخذت الأمور. وكان التوسع دائما يجري عبر القتل، يعني النظام يواجه مظاهرة صغيرة برصاص فتتحول إلى مظاهرة كبيرة، وهكذا. هذا نتيجة وضع سوريا اللي عمليا الخوف كان بيخلي الناس ما تتقدم إلا لمن تواجه برصاص. شاركت بالأساس محاولة يعني التواصل مع الشباب وبلورة رؤى وتصورات للثورة، لأنه كان النقطة الأساسية بدنا نقوم بثورة، شو أهدافها. بجوز إحنا أول ناس عملوا صفحة على الفيسبوك اسمها أهداف الثورة السورية، وحاولنا نعمل العديد من النشاطات في هذا الجانب، كيف نتحرك، كيف نصدر بيانات، كيف. بعد ذلك يعني أسسنا تنظيم اسمه ائتلاف اليسار السوري وإصدار جريدة، وهذا اللي أدى لاعتقال الثاني عمليا. للأسف يعني ما حققناش كثيرا، لأنه كان أكثر من مشكلة، وهي مشكلة الشباب السوري بحاجة لدراسة، لأنه معظم الشباب لم يكن له علاقة بالسياسة. يعني أولا احنا أصدرنا جريدة اليساري كجزء من التحريض والتعبئة لدعم الثورة السورية، وطرحنا برنامج كامل للمطالب، للبديل، وكيف يمكن أن نصل إلى ذلك. من ضمن المسائل التي طرحت وقتها إنه ما علاقة يعني الثورة في سوريا بفلسطين، خصوصاً أنه العديد من الشباب الفلسطيني أيضاً كان معنا، وبالتالي رفعنا شعار من أجل تحرير فلسطين نريد إسقاط النظام، لأننا نعتقد أن فلسطين لا تتحرر إلا بتغيير مجمل هذه النظم. والنظام السوري هو أحد هذه النظم الذي يحمي الحدود الصهيوني، والذي عمل على تدمير المقاومة الفلسطينية لسنوات طويلة. قبل مخيم اليرموك هناك تدمير منهجي لكل المخيمات في سوريا، يعني مخيم اليرموك الآن هو الحد النهائي. يعني من أول لحظة بدأت الثورة في درعا كان الاتهام من الفلسطينيين هم اللي بيعملوا مشاكل، ودمر مخيم درعا.
اللاذقية نفس الشيء، مخيم الرمل الجنوبي، بحمص نفس الشيء، بكل المناطق، حتى مخيم خان الشيح الذي لم يكن فيه مسلح واحد كان يتعرض بشكل مستمر للقصف، وبالتالي النظام يتقصد تدمير المخيمات خدمة لإسرائيل. وهذا ما دفعنا إلى أنه نطرح هذا الشعار: من أجل تحرير فلسطين نريد إسقاط النظام. طبعا هذا الشعار أكل تعذيب عليه أيضا حينما اعتقلت. يعني بخلال الثورة كنا نتعاون مع عديد من الأصدقاء، ففي صديق كان معنا بالتنظيم وكان بيشتغل مع الأطباء ومع يعني تنسيقية الأطباء دمشق، فجرت حملة اعتقالات واعتقل هو ومجموعة ومخزن أدوية فبالتحقيق يعني مشير إلي يبدو أو صار إشارة إلي، فأتى مع المخابرات الجوية لبيتي وأخذوني على السجن عمليا. فكان واضح أنهم ماخذين قرار أنه يعتقلوني، يسألوني عن الجريدة وين بطبعها بالأساس ويروحوني. ثاني يوم الصبح أخذوني للتحقيق. طبعا السؤال الأساسي: وين طبعت الجريدة؟ ما استطاع المحقق إلا يضرب. طبعا أنا بعرف التعذيب بالمرحلة الأولى، بالتالي بدالي إنه ضربه واضح إنه يعني بدي أضحك، يعني بضربني من فوق الملابس. المهم بعد الظهر نفس الشيء، نام على بطنك، ارفع رجليك، ضربوني 10 عصية. بقيت 8 أيام وأنا بالغرفة وما يبدو مش عارفين شو يساووا. أخذوني، أنا مش عارف وين رايح، يعني دخلت على محل وكأني رايح على الهجرة والجوازات، يعني بدي أتهجر هيك يعني قيمة طماشة وعادي فقرر يحولني على المستشفى. هلا هون المشكلة الأسوأ صارت عندي هي بالمستشفى عمليا. طبعا رحت لقيت 6 تخوت فيهم 12 واحد تقريبا نايمين، دحشوني بزاوية هيك عند الحيط. طبعا بهاي الفترة أول يوم ما فيش ضرب، ثاني يوم المساء بدأ ضرب، صاروا عرفوا مين أنا. طبعا الأسوأ فيها كان إنه يعني أول إنه مربط وبدي آكل وبدون معالق وخبز مع مرق، وأنا مربوطة إيدي ومطمش وأقدرش أقوم، ومربوط معي واحد وأنا واحد بدنا ناكل. في الأخير يعني بعد هاي الصبح أجوني أخذوني على الهجرة والجوازات، يعني تبين إنه في قرار تسفير وقتها. الاعتقال الأول كان يعني أنا مبسوط فيه لأنه النظام تعامل معي كمواطن عربي، وبالتالي هو يعني اعتقلني كأي سوري. بالمرة الثانية لا، اتعامل معي إني أنا واحد غريب قاعد بالبلد وبخرب، فبطردني. فأكيد المسألة مش سهلة بالنسبة لي، يعني كانت حياتي كلها كتيرة، شغلات كتيرة تركتها وأكيد رجع لها، يعني مش يعني هاي معظم حياتي بدمشق، يعني مش أكيد الواحد بيشعر يعني إنه خسر شيء بترك دمشق أكيد. فهذا صراعي اللي بدي أستمر فيه عمليا لحد ما هالوضع كله يتغير وهالوطن يصير وطن مختلف وهالبلاد تصير بلاد أخرى. وسوريا صار في خبرات عالية عند الناس، يعني بعتقد سوريا فضحت كل مشكلات المجتمع العربي، من الأصولية اللي فيه للطائفية للتخلف للارتباط بالخارج لوهن الوعي السياسي للمراهنات السخيفة للعجز. الآن العالم كله مهزوز، ما في إمكانية لأنه نظام يستقر أو دولة تبقى على حالها، وبالتالي اللي بدأ في المنطقة العربية بده يستمر وبده يحفر عميقا وبده يؤدي لتغيير كبير بالضرورة.
فالشباب بتجربته بوعيه اللي بيكتسبه هو اللي راح يرسم، وإحنا راح نلحقه.